الخير عليكم احبابنا وناسنا اللي يتبعوا فينا في la page تاع فنون وثقافه. Voilà, اليوم c'est 11 ديسمبر، 11 ديسمبر، اليوم تاع الحفله راح يقام هنا في قاعه ابن خلدون. Va commencer dans très peu de temps. Voilà, مرحبا بكم. عليكم، نقول لكم بلي اليوم رانا في حفل سمير تومي. Eh ben, un public, اليوم جانا un public. Est-ce qu'on est là?